اشنو غادي يوقع الله يرضي عليك. دابا في كومبلكس نيميرو 1 اشنو غادي يوقع لينا؟ لوكسيداسيون ديال ان ا دي اش بلس، غيتليبيغا ان ا دي بلس وغيتليبيغاو جوج ديال اش بلس وغيتليبيغاو جوج ديال لي زيليكترون. يعني هاد الكومبلكس هذا هو اللي غيدير هاد لا رياكسيون. اش ليبيغا ان دخلت ان ا دي اش بلس ليبيغا ان ا دي بلس. دابا هنايا خاصك تعرف واحد القضيه، هذا راه كومبلكس ميتيو انزيماتيك، يعني غيوقعوا بزاف ديال لي رياكسيون هنايا. عندي الكومبلكس هو هذا انزيم، اشنو كيستعمل؟ قلنا اف ام ال كوم ترونسبورتور ديليكترون زائد اف او اس، وغيستعمل حتى ليبيكوينون. علاش ليبيكوينون؟ لان ليبيكوينون كيدير لا كونيكسيون ما بين الكومبلكس الاول والكومبلكس الثالث. اذا تبع معايا هنا اشنو غادي يوقع. دابا غنعطيك لي رياكسيون اللي غيوقعوا هنا. ها لي رياكسيون. دابا ان ا دي اش بلس، هاو دابا لوبجيكتيف هو ان لي زيليكترون يمشيو فيغ هاد لي كومبلكس يوصلوا حد الاكسجين. حنا غادي نشوفوا دابا. الوغ دابا عندنا ان ا دي اش بلس هي ان ا دي اش بلس، ياك؟ عندنا اف ام ان وعندنا اف او دو بلس وهذا مزيان، وعندنا لي بيكوينون. دابا هاد لي ترونسبورتور هادو غيوقع بيناتهم ترانسفير ديليكترون، وهاد لي زيدروجين اللي غيتليبيغاو من هنا غيأكسبتيو هذا وغيمشيو هاد. دابا هاد لي زيدروجين هادو ليسونسيال هما انهم خاصهم يمشيو فيغ هاد الاكسجين اللي غادي يكون في الاخر، وهنا غيكون معايا ترانسفير ديليكترون. يعني هنا بصيغه اخرى انه عندي ترانسفير ديال لي زيليكترون وغيكون معاه ترانسفير ديال لي زيدروجين حتى الاكسجين. صافي هادشي خصك تعرف. دابا كيفاش غيكون الترانسفير ديليكترون؟ ان ا دي اش بلس غيليبيغي لينا، غيليبيغي جوج ديال اش بلس، غيرجع على شكل ان ا دي بلس. هاد جوج ديال اش بلس غيتفيكساو مع اف ام ان، اف ام ان غيرجع على شكل اف ام ان اش 2. مزيان، اف ام ان اش 2. من بعد هنا هذا غيليبيغي لينا اش 2، اذا غيرجع على شكل اف ام ان كيف كان في الاول. مزيان، باش كيتليبيغا هذا راه ملي كتليبيغي جوج اش بلس كتليبيغي جوج ديال لي زيليكترون، يعني هذا غي اكسبتي لي زيليكترون غيرجع دونك كيكون على شكل بعدا كيكون على شكل اف او 3 بلس، غي اكسبتي هاد لي زيليكترون غيرجع على شكل اف او 2 بلس. من بعد فاش غيبغي يلصق هذا، فاش غيبغي هاد لي زيدروجين غيلصقوا مع هذا خاصو، حيت ملي كتبغي تلصق هيدروجين مع واحد الموليكول خاصك لي زيليكترون، راه حيت هادو سو فورم دي بروتون، اذا باش تلصقهم خاصك لي زيليكترون. اذا باش غيلصق هذا مع هذا خاصو لي زيليكترون، اذا هذا غيعطي لهذا دي زيليكترون غيرجع على شكل اف او 2 بلس، وهاد اش 2 غيتفيكساو مع اي كي وغيرجع لي بيكوينون غيدوي. فوالا، اذا هادو هما لونسومبل دي رياكسيون اللي كيوقعوا في هاد الكومبلكس هذا ان ا دي اش ديزيدروجيناز، كومبلكس ميتيو انزيماتيك كيستعمل كوم كوانزيم اف ام ان فوالا اف ام ان كوم كوانزيم. واضحه ولا لا؟ اذا هادشي اللي تعقل عليه كومبلكس. اشنا هي هادي؟ اوكسيداسيون ديال ان ا دي اش بلس لي بيغينا لي زيليكترون، وهاد اش بلس هاد جوج ديال اش بلس لصقوا في هذا وغيمشيو للكومبلكس الثالث. واضحه ولا لا؟ مزيان. اذا حيد هادشي. الا قلت لك عطيني لا رياكسيون جلوبال اللي كتوقع في هذا الكومبلكس، ساهله نفس الطريقه اللي كنت كنقول لك. اش زدنا في لا رياكسيون؟ درنا ان ا دي اش بلس، اش تليبيغا في الاخر؟ تليبيغا ان ا دي بلس. ها هي هذا دخل في الرياكسيون عاود رجع مشى، هذا دخل في الرياكسيون عاود رجع، ما كيدخلش في الرياكسيون جلوبال. لي بيكوينون زدناه ولكن ما عاودش رجع في الرياكسيون، زدناه تليبيغا بلس لي بيكوينون. اش تليبيغا لي بيكوينون سو فورم غيدوي. هاد لا رياكسيون جلوبال هي اللي كتوقع ليا هنا. اذا ليسونسيال عندي هو ان هنايا تيكون عندي ترانسفير ديال لي زيليكترون. علاش كنقول ترانسفير ديال لي زيليكترون؟ ها هو شتيه ترانسفير دي زيليكترون في الكومبلكس الاول. دابا هاد لي بيكوينون غيكون على شكل اش؟ غيكون على شكل اي بيكوينون غيدوي، اي بيكوينون مع اش 2. هاد لي بيكوينون فين غيمشي من الكومبلكس الاول، حيت جاب لنا لي زيليكترون وجاب لي بروتون اش بلس مناش من الكومبلكس الاول، وغيديهم ها هو من الكومبلكس الاول وغيديهم فيغ الكومبلكس الثالث. نشوفوا دابا اش غيوقع لنا في الكومبلكس الثالث. الوغ دابا ها هو عندنا هاد لي بيكوينون اش 2، دونك فيكسي لنا اش 2. دابا فين غيمشي؟ فيغ لو كومبلكس 3، يعني غيدير ترانسفير ديال لي زيليكترون في هاد لو كومبلكس 3.
قلنا بلي الكومبلكس 3 راه ديجا عطيتها في الطابلو. قلنا هنا شنو هما لي كونزيم؟ عندنا اف ام ان وعندنا اف او اس. مزيان. حتى هنا شنو هما لي كونزيم؟ عندنا السيتوكروم بي وعندنا السيتوكروم سي وعندنا اف او اس. مزيان. دونك هادو غيديروا دي رياكسيون، يعني كيكون هنا ترانسفير دي زيليكترون. دابا شنو هو لوبجيكتيف ديال هادشي؟ هو انه تيكون عندي ترانسفير دي زيليكترون. شكون اللي كيترانسفير هاد دي زيليكترون من هنا لهنا ومن هنا لهنا؟ هو هاد لي بيكوينون والسيتوكروم سي. اذا هنايا هذا كومبلكس انزيماتيك. دابا هاد لي بيكوينون اش 2 اللي حصلنا عليه هنايا، ياك شفتوا الطريقه كيفاش؟ دونك هو هذا لي بيكوينون اللي هي مع اش 2 اللي هي مع اش 2. مزيان. دونك لي كونزيم اللي عندي هنا دابا غنكتب لي رياكسيون اللي كيوقعوا هنايا. عندنا السيتوكروم بي، عندنا اف او 2 بلس كيكون مع اتوم ديال السوفر. زيدوا هنا الله يرضي عليكم هذيك اف او 2 بلس اف او 3 بلس راه نسيتها حتى هي كيكون حداها اس، زيدوها اتوم ديال السوفر. وعندنا السيتوكروم سي 1 وعندنا السيتوكروم سي. مزيان. الوغ هذا غيولي على شكل ايكي لي بيكوينون، هذا غيولي على شكل السيتوكروم بي، غير هنا كان في لا فورم اوكسيدي، هنا غيولي في لا فورم ريدوي. مزيان. هذا اف او 2 بلس غيرجع على شكل اف او 3 بلس اتوم ديال السوفر. مزيان. هذا على شكل السيتوكروم سي 1 كان في لا فورم اوكسيدي، هنا غيرجع في لا فورم ريدوي. انا وريتك الطريقه كيفاش باش تكتبها في ليكزام. وهنا غيكون سيتوكروم سي. سي بون. مزيان. انا غنوريك الطريقه ديال ريدوي اوكسيدي. دابا هذا اش غيدير؟ غيليبيغي لينا جوج ديال لي بروطون اش بلس. ها هما هاد جوج ديال اش بلس ليبيغاو ولا لي بيكوينون. باش كيتليبيغاو اش بلس اوتوماتيكمون تيتليبيغا معاهم لي زيليكترون. دونك لي زيليكترون غيفيكسيوم هذا سيتوكروم بي اوكسيدي، غيرجع على شكل سيتوكروم بي ريدوي. مزيان. ابخي غيدير ترانسفير ديال هاد لي زيليكترون، ترانسفير ديالهم فيغ هاد البروتيين هذا ديال اف او 3 بلس، غي اكسبتي هاد لي زيليكترون، غيرجع على شكل اش اف او 2 بلس. من بعد هاد اف او 2 بلس غيليبيغي لينا لي زيليكترون. شتي هنايا كنهضر على ترانسفير دي زيليكترون، غيليبيغي لينا هاد لي زيليكترون. هاد لي زيليكترون غي اكسبتيهم السيتوكروم سي 1 في لا فورم اوكسيدي، غيرجع في لا فورم ريدوي. ابخي هنايا غيفيكسيهم هاد السيتوكروم سي اللي كان دونك هذا ريدوي غيليبيغي لي زيليكترون، هنا كان في لا فورم اوكسيدي، غيرجع هنا في لا فورم ريدوي. مزيان. اذا هذا ترانسفير دي زيليكترون. مزيان. اذا هنايا هاد لي رياكسيون فين تيوقعوا في الكومبلكس 3. اذا هنا اش درت؟ ترانسفير ديال لي زيليكترون. دابا انا درت في الاول ترانسفير دي زيليكترون في الكومبلكس الاول، شويه لي زيليكترون مشاو من هنا للكومبلكس الثالث، انا درت ترانسفير دي زيليكترون. ابخي من الثالث للرابع ترانسفير دي زيليكترون حتى غيرجعوا للماتريس. مزيان. فوالا. اذا هاهي ما تنساش هذا راه تليبيغات جوج ديال اش بلس تليبيغات، هاهي غنكتبها هنا تليبيغات جوج اش بلس. الوغ غير هنايا جوج ديال اش بلس كنحتاج ليها جوج ديال لي سيتوكروم، حيت نورمالمون عندنا جوج ديال اش بلس. اذا هنايا شاك سيتوكروم كيفيكسي لي الكترون، يعني هنايا خاصني باش هنا عندنا جوج ديال لي زيليكترون، يعني هنايا غيخصوني جوج ديال لي سيتوكروم سي. مزيان. اذا هنا عطيني لا رياكسيون جلوبال ديما نفس الطريقه. منين مشينا لي بيكوينون اش 2 اش تليبيغا لي بيكوينون هو هذا بلس اش تليبيغاو جوج ديال لي زيليكترون، ها هما جوج ديال لي بروطون باردون. هادو دخلوا في لي رياكسيون سيكل بحال سيكل، ما تدخلش في رياكسيون جلوبال، سيكل ما تدخلش، سيكل ما تدخلش. ازدنا هنا سيتوكروم سي اوكسيدي، ها هو سيتوكروم سي فورم اوكسيدي، يعني في لا فورم اوكسيدي اش غنزيدو عليه؟ دونك هنايا مع اف او نورمالمون غندير الكونزيم اف او اس. مزيان. غيتليبيغا سيتوكروم سي تا هو اف 2 اف او لا فورم اس، غير واحد اوكسيدي وواحد غيدوي. غير هنايا المعلومه انا غنكتبها هنايا، غير هو المعلومه اللي مهمه هو ان هنايا عندي جوج ديال اش بلس، داكشي علاش غنحتاج جوج ديال لي سيتوكروم، جوج ديال لي سيتوكروم. اذا هذه هي لا رياكسيون جلوبال. بقى لينا هذا اش درنا هنايا؟ لا فورم اوكسيدي، درنا لا فورم اوكسيدي اش تليبيغا فورم غيدوي، يعني هذا غيكون على شكل غيدوي وهنايا زدنا على شكل اوكسيدي. مزيان. اذا اوكسيدي غيدوي يعني كي اكسبتي ولا كي ليبيغي دي زيليكترون. هنا شنو عندنا؟ عندنا 3 بلس ملي غي اكسبتي، ملي شوف هادو ها انت باش تفهمني،
لي بيكوينون اش 2 ملي غيليبيغي جوج ديال لي اش بلس غيرجع على شكل اي بيكوينون، وملي كيليبيغي اش بلس كيليبيغي معاها جوج ديال لي زيليكترون، يعني غنحتاج جوج ديال السيتوكروم. سي بون، حيت اف او نورمالمون اف او 3 بلس اش غنزيدو عليه؟ الا زدنا عليه الكترون واحد غيرجع اف او 2 بلس، يعني انت عندك جوج اذا خاصك جوج، فهمتيني ولا لا؟ داكشي علاش درنا هنا جوج. هادشي اللي رياكسيون داخل انت ما تخربقش راسك بهم، انت عقل غير علاش درنا هنا جوج ديال هذا، يعني غياخد لي زيليكترون اللي تليبيغاو من هنا وغيرجع على شكل غدوي، واضحه ولا لا؟ اذا هنا غيرجع على شكل اف او 2 بلس. مزيان، دونك هذه هي لا رياكسيون. انت دونك اللي نقدر نعطيك في ليكزامبل لا صعبش معاك نقول لك عطيني هادو ولا لا رياكسيون جلوبال اللي كتوقع هنا. اذا دابا شنو عندنا؟ ها هو لي بيكوينون رجع على شكل نورمال، هاي لي بيكوينون رجع عادي. اذا هنا نحيدو هادي من هنا، فوالا. دابا سالينا مع الكومبلكس تاع، دونك ها لي بيكوينون رجع عادي. باش نرجع نشوف الرياكسيون اللي غتوقع هنا، دابا اش عندي؟ لي بيكوينون ها هو نورمال، الكومبلكس 3 واش بقى فيه؟ جوج ديال لي زيدروجين. اذا هنايا بقاو عندي جوج ديال لي زيدروجين، ركز معايا. دونك هنا السيتوكروم سي وهاد السيتوكروم هذا اف 2 غيعاود يرجع عاوتاني في شي سيكل اخرى وتبقى غير. دابا اش بقى ليا؟ غنشوف اشنو كيوقع. دابا هاد السيتوكروم سي ياك هو هذا، دابا هذا فين غيمشي؟ ها هو عقل معايا، السيتوكروم سي غيدوي ياك غيمشي فيغ لو كومبلكس نيميرو 4. اذا ها هو في الكومبلكس نيميرو 4 غنشوفو حتى هو لونسومبل ديال الرياكسيون اللي غيوقع لنا. الا لاحظتي معايا راه غير ترانسفير دي زيليكترون، داكشي علاش كنقول لا شين دو ترانسفير دي زيليكترون. اذا هنا كيكون دي ترانسفير دي زيليكترون باغ هاد لي كونزيم. نشوفو دابا اشنو كيوقع لنا في الكومبلكس الرابع. نشوفو دابا لي رياكسيون اللي غيوقعوا لنا. اش قلنا؟ الكومبلكس الثالث اش اللي بيغا لينا جوج اش بلس سيتوكروم سي هذا يعني كان هنا غيمشي دابا الكومبلكس رقم 4 اشنو على شكل سيتوكروم سي غيدوي. سي بون، على شكل سيتوكروم سي غيدوي. اذا نحيدو هنا هاد ان ا دي بلس فوالا. دونك هنايا ها لي رياكسيون اللي غيوقعوا في الكومبلكس الرابع. اش قلنا في الكومبلكس الرابع؟ تيستعمل لنا السيتوكروم سي ا والسيتوكروم ا والسيتوكروم ا 3. هنا ا 3 قادو هنا مزيان. اذا دابا هاد السيتوكروم سي غيدوي مع هاد اش بلس مع هاد السيتوكروم ا مع السيتوكروم ا 3 هنا اون بريزونس دوكسيجين، فوالا. اذا هادو كلهم هنا كومبلكس انزيم ملتي انزيماتيك، راه ديجا عطينا السميات. هاد لو كومبلكس ملتي انزيماتيك غيستعمل هاد لي كونزيم غيترونسفيري هاد لي غروبمون ديال اش بلس جوج ديال اش بلس فيغ هاد لوكسيجين، وهاد لو فينومين هنا كيتسمى ريدكسيون ديال الاكسجين. كيفاش كيوقع؟ نفس الطريقه. اش عندنا السيتوكروم سي في لا فورم غيدوي، عندنا السيتوكروم ا، السيتوكروم ا 3 وعندنا ان دومي او 2. انا غنشرح لك هاد ان دومي او 2 فوالا. دونك سيتوكروم سي، دونك هنا هذا في لا فورم غيدوي، هذا غيكون في لا فورم اوكسيدي، هذا غيكون في لا فورم غيدوي، وهنايا ان دومي او 2 واخا. دابا شنو غادي ندير؟ دابا هنا ما تنساش راه اون بريزونس ديال اش، دونك هنا اشنو عندي؟ راه ها هو اش جوج ديال اش بلس، ها هي جوج ديال اش بلس. مزيان. دابا اش خاصني ندير؟ خاصني نلصق جوج ديال اش بلس مع هذا باش نليبيغي اش دوزو باش يلصقوا ديما. هانتا مثال دابا اف ا دي باش تلصق جوج اش بلس اش خاصها؟ جوج ديال لي زيليكترون باش ترجع اف ا دي اش 2. باش كتلصق اش بلس خاصك لي زيليكترون، باش تليبيغي اش بلس خاصك تليبيغي معاها لي زيليكترون. مزيان فوالا. دابا باش نلصق هادو مع هادو خاصني لي زيليكترون غيجيو من هنا. دابا هذا في لا فورم غيدوي، مزيان. الوغ هذا في لا فورم غيدوي غادي يليبيغي لينا لي زيليكترون، اذا غيرجع في لا فورم اوكسيدي. مزيان. هاد لي زيليكترون اللي تليبيغاو غي اكسبتيهم سيتوكروم ا في لا فورم قلنا في لا فورم اوكسيدي، هذا في لا فورم قلنا غيدوي. مزيان. الوغ غي اكسبتيهم سيتوكروم ا في لا فورم اوكسيدي، غيرجع سيتوكروم ا في لا فورم غيدوي. مزيان. عاوتاني هذا اللي في لا فورم غيدوي غيليبيغي لينا لي زيليكترون فيغ سيتوكروم ا 3 اللي هو في لا فورم اوكسيدي، غي اكسبتي دي زيليكترون غيرجع في لا فورم غيدوي. ابخي هذا غيليبيغي لينا لي زيليكترون
الان دومي او 2 نورمالمون جوج ديال لي زيليكترون وغيرجع في لا فورم اوكسيدي. دابا هاد لا رياكسيون هادي ان دومي او 2 بلس جوج ديال لي زيليكترون بلس جوج ديال اش بلس غنفورميو اش 2 او. اذا هنا غيتليبيغا اش 2 او. جوج اش بلس راه قلنا هما هادو، راه ديجا شرحت لك منين جات سيتوكروم غيدوي. غير هذا غيكون غيدوي يعني في لا فورم اف او 2 بلس ولا في لا فورم اوكسيدي اف او 3 بلس كيستعمل اف او اللي كيتفيكسا به لي زيليكترون. دابا كيفاش هاد ان دومي؟ دابا هنا عندنا موليكول مع موليكول ديال الاكسجين، الاكسجين مع الاكسجين باردون اتوم مع اتوم، جوج ديال لي زاتوم ديال الاكسجين. دابا حنا شنو خصنا نديرو باش تفورمي اون موليكول ديال اش 2 او؟ يعني اش 2 او خاصنا اتوم وحده. اذا باش تاخذ اتوم وحده من هنا ما غنديرش او، غندير او 2 ولكن غنقسمها على النص، كندير ان دومي يعني كتشي جوج مع جوج كتبقى اتوم. تفهمنا ولا لا؟ اذا ان دومي او 2 بلس جوج ديال لي زيليكترون بلس جوج اش بلس غتعطيني اش 2 او. اش 2 او مزيان. الوغ هنا لا رياكسيون جلوبال اش درنا؟ سيتوكروم سي في لا فورم غيدوي يعني شنو عنده؟ اف او 2 بلس. اش غنزيدو عليه؟ زدنا ان دومي او 2. شتا ان دومي او 2. زدنا جوج ديال اش بلس اللي بقاو هنا. اش لي بيغا؟ اش 2 او. اش بقى عندي هنا؟ اش لي بيغا؟ سيتوكروم سي في لا فورم غيدوي في لا فورم اوكسيدي يعني على شكل اف او 3 بلس. غير هو كيف قبيله حيت حنا كنديرو غير الرياكسيون اش كيوقع ما كنقولوش العدد. اذا هنا نورمالمون عندنا جوج، خاصنا جوج. علاش جوج؟ لان عندي جوج ديال لي بروتون اش بلس كيف شرحت لكم. اف او 3 بلس راه كيفيكسي الكترون كيرجع على شكل اف او 2 بلس مزيان. اذا باش يكون عندي جوج ديال لي زيليكترون خاص جوج. اذا جوج ديال لي كونزين. هادشي سي با لا بين ندخلو في لي ديتاي. اذا هنا اللي تعقل عليه هذه اللي كتسمى لا رياكسيون دو ريدكسيون دوكسيجين اون اش 2 او. اون اش 2 او مزيان مزيان. اذا هذه هي لا رياكسيون جلوبال اللي كتوقع في الكومبلكس نيميرو 4. دونك عرفنا لي رياكسيون اللي كيوقعوا في الكومبلكس نيميرو 1، كومبلكس نيميرو 3، كومبلكس نيميرو 4. وهاد لي رياكسيون كيكونفيرم ترانسفير دي لي زيليكترون كيف شفنا. هاد لو ترانسفير دي زيليكترون جوسكا لو ديرني اكسبتور. لو ديرني اكسبتور ديال لي زيليكترون شكون اللي كيأكسبتيهم في الاخر؟ هو الاكسجين. تفهمنا على القضيه مزيان. اذا دابا شفنا لوكسيداسيون ديال ان ا دي اش بلس. غادي نشوفوا دابا لوكسيداسيون ديال اف ا دي اش اف ا دي اش 2. نشوفوا دابا بالنسبه لاف ا دي اش بلس كيفاش كتوقع ليها الريدكسيون l'oxydation. Donc l'oxydation de FADH plus كتكون FADH2 pardon كتكون في le complexe numéro 2. عقل معايا على هاد المعلومة. NADH plus réoxydé au niveau du premier complexe enzymatique. FADH2 réoxydé au niveau du complexe numéro 2. عقل عليها مزيان. دابا هنا ما كيتوقعش الريوكسيداسيون نيشان بحال هذا. هنا كيدخل واحد لي موليكول اللي كتسمى سوكسينات كتحول لفيماغات. سوكسينات فيماغات فين شنا هادي؟ سيكل دو كريبس. وي سيكل دو كريبس. اذا راه قلنا بلي في سيكل دو كريبس سوكسينات فاش كيتحول لفيماغات اش كيوقع؟ اف ا دي كتحول اف ا دي اش بلس اف ا دي اش 2. اذا دابا هنا هاد اف ا دي اش 2 اللي كتليبيغا هنا غتعاود توقع ليها الاكسيداسيون على حساب هاد لا رياكسيون اللي غادي نكتب هنايا. اذا ركز معايا الله يرضي عليك شوف معايا هنا مزيان. عندنا سوكسينات، ها هو سوكسينات غيتحول غيعطينا الفيماغات مزيان. واخ في الكومبلكس الثاني راه ديجا قلنا السوكسينات ديزيدروجيناز. عقلتو فاش قلت لكم عقلوا معايا على هاد المعلومه راه غنشوفوها في لاشين ريسبيراتوار. وقلت لكم بلي هاد السوكسينات ديزيدروجيناز واحد لونزيم اللي كيكون ليه مع لا مومبران انترن وها هو عقل عليها. سوكسينات فيماغات هنا تيكون عندي اف ا دي، هنا تيكون عندي نفس الطريقه اف او 2 بلس اس، وهنا تيكون عندي لي بيكوينون. اذا ها هو لي بيكوينون رجع نورمال. عقل شوف كيف شنو قبيله رجع نورمال. دابا هاد اف ا دي
تياخد دي بروتون اش بلس، ها هما غيرجع على شكل اف ا دي اش 2 كياخد معاها لي زيليكترون. دابا اش غيدير؟ غيليبيغي هذيك اش بلس على شكل 2 اش بلس. اش كيتليبيغاو مع لي زيليكترون؟ شكون اللي غي اكسبتي لي زيليكترون؟ اف او 3 بلس اس. اذا ملي غي اكسبتي غيولي على شكل على لا فورم غيدوي. دابا هاد اش 2 شكون اللي غيفيكسيو؟ لي بيكوينون. باش يفيكسيو اون فوا خصك تفيكسي اش 2 خاصك اوبليجي تفيكسي لي زيليكترون. منين غيجيبهم؟ من عند هذا. اذا هذا غيعطينا لي زيليكترون باش غيتفيكسيو جوج اش بلس. واضحه؟ اذا هادو جاو من هنا غيبقاو غاديين في الاخر غيرسقو هنا غيتليبيغا لي بيكوينون سو فورم اش 2. واضح؟ اذا عندك تمشي تقول لي حكا راه زدنا اش 2، راه اش 2 ماشي زدناها، راه جات من هنا بقات غاده من هنايا في الاخر تليبيغات هنا. فوالا هذه هي لا رياكسيون. عطيني دابا لا رياكسيون جلوبال. رياكسيون جلوبال سهله. سكسينات دخل في رياكسيون تليبيغا الفيماغات. الوغ سكسينات تليبيغا الفيماغات. هذا دخل في الرياكسيون ما غنديرش هنا، ما غنديروش هنا. هذا دخل في الرياكسيون ما غنزيدوش هنا. دخلنا لي بيكوينون تليبيغا اوكي اش 2. زدنا على لي بيكوينون تليبيغا لي بيكوينون اش 2. رد معايا البال لي بيكوينون اش 2. دابا هذا ملي وقعوا هاد لي رياكسيون وقعوا هنا، اذا هذا غيولي على شكل اش 2. فين غيمشي؟ لو كومبلكس نيميرو 3. نفس داكشي اللي وقع هنا اللي وقع لهذا نفس الطريقه، ونفس داكشي اللي وقع في كومبلكس الرابع اللي شرحت قبيله نفس الطريقه. يعني هاد لي زيليكترون ديال بروتون اش بلس غيمشيو فيغ لوكسيجين غيعطينا على شكل اش 2. مزيان. دابا هنا استاذ قلتي لي بلي لوكسيداسيون ديال اف ا دي اش 2 ما شفت والو. ها لوكسيداسيون هي هاد هنا راه كتوقع ليه الريدكسيون كياخد اش 2 وكتعاود توقع ليه لوكسيداسيون. راه داكشي علاش كنقولوا بلي اف ا دي اش 2 ها هي اف ا دي اش 2 اف ا غنكتبوها اف ا دي اش 2 ها هي اف ا دي اش 2 رجعت على شكل اف ا دي في هاد الرياكسيون هاد. شتيها؟ هاي هداكشي علاش كنقولوا تليبيغا اف ا دي ياك، وهنا ليبيغا معاه لي بروتون اش بلس جوج ديال اش بلس وجوج ديال لي زيليكترون. راه تليبيغا معاهم جوج ديال اش بلس وجوج ديال لي زيليكترون. شكون اللي اكسبتاهم؟ لي بيكوينون. نفس الطريقه اللي وقعت هنا وقعت هنا، غير هنا نورمالمون في الباك وداكشي كنا كنكتبوا اف ا دي اش 2 اف ا دي، مي نورمالمون راه هادو داخلين وسط رياكسيون. واضحه؟ اذا هادو هما لي رياكسيون اللي كيوقعوا في لاشين ريسبيراتوار. اذا عقل معايا الله يرضي عليك. شفنا لوكسيداسيون ديال ان ا دي اش بلس في الكومبلكس الاول، شفنا لوكسيداسيون ديال اف ا دي اش 2 في الكومبلكس الثاني. لي دو رياكسيون اش كيليبيغيو لينا؟ لي زيليكترون. كيليبيغيو لي زيليكترون وهاد بحال هكا كيليبيغيو لي زيليكترون. كيبقاو هاد لي زيليكترون يمشيو مع هاد لي كونزيم، كيمشيو من كومبلكس لكومبلكس ابارتيغ هاد لي ترونسبورتور. واضح؟ سيتوكروم سي ولي بيكوينون. مزيان. كيبقاو غاديين حتى كيوصلوا للاكسجين، وهنا اصلا تيتليبيغيو معاهم دي بروتون اش بلس اللي كيديروا دي رياكسيون مع هاد الاكسجين ان دومي او 2 كيعطيونا اش 2. اذا هاد الفينومين هذا هو اللي كيتسمى لاشين ريسبيراتوار. لاشين ريسبيراتوار هي هذا هو لو سيستيم دو ترانسفير ديليكترون، يعني ترانسفير دي زيليكترون ابارتيغ هاد لي كومبلكس. دابا هاد لو ترانسفير دي زيليكترون تيكون معاه واحد الفينومين اخر. اشنو هو هاد الفينومين؟ هو انه هنايا هاد لي كومبلكس كيبومبيو لي دي بروتون اش بلس من الماتريس فيغ لاسباس انترمومبرانير، هو اللي غادي نهضروا عليه دابا. اذا دابا عرفتوا دابا لي رياكسيون اللي كيوقعوا هنا. باش ما نخلطش الامور عطيت كل وحده الرياكسيون ديالها باش تبقاو عاقلين عليهم. دابا غنحيد هاد الشيء وغادي نشوف كيفاش كنبومبي لي بروتون اش بلس وكيفاش كنحصل على لا تي بي. هنا قبل ما نهضر على الترانسفير وبيان البومباج ديال اش بلس بغيت نهضر على واحد المساله مهمه. الوغ هنا قلنا بلي لي زيليكترون كيمشيو من دونك هنا عندنا لي بيكوينون وهنا عندنا السيتوكروم سي. فوالا كيمشيو من هاد الكومبلكس فيغ ترانسبورتور كومبلكس ترانسبورتور. دونك كيفاش كيكون ترانسفير ديال هاد لي زيليكترون؟ غناخدو اكزومبل بسيط. دابا في هاد الكومبلكس هذا قلنا ان ا دي اش بلس
كيتحول ان ا دي بلس، وهنا تيكون عندي اف ام ان كيتحول اف ام ان اش 2. باش فيكسا هاد اش 2 ديال هذا فيكسا مع لي زيليكترون. دابا لي زيليكترون مشاو من ان ا دي اش بلس مشاو فيغ اف ام ان. واخا وعلاش ما يوقعش العكس؟ علاش ما يوقعش يعني مثلا علاش هذا كيمشي عاوتاني لي بيغي لي زيليكترون مع اف او؟ علاش ما يرجعش؟ علاش هذا ما يرجعش لي زيليكترون؟ بوسيبل. علاش ما يقدروش؟ اذا سؤال مطروح، علاش ما يرجعوش؟ اذا هنا المعلومه المهمه اللي خصنا نعقل عليها ها هي، عقل عليها مزيان، غنحتاجوها في البيو انرجيتيك. لا بليبار داير في هاد القضيه ديال في البيو انرجيتيك. خاصك تعرف باللي لي زيليكترون، عقل عليها مزيان، هادي راه غنحتاجوها في البيو انرجيتيك. لي زيليكترون كيمشيو من واحد لا موليكول اللي عندها البوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون. البوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون هابط لواحد لا موليكول عندها البوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون طالع. ملي كنقول بوتونسييل يعني كيتعطانا بالميلي فولت. اذا لي زيليكترون مثلا كاينين في هاد لا موليكول ا وهذه لا موليكول بي. دابا لا موليكول ا مثال هنا عندنا ناقص 300 ميلي فولت، هنا عندنا مثلا ناقص 100 ميلي فولت. دابا كيبان لي هادي كبر من هادي، اذا لي زيليكترون فورسيمون غيمشيو من ا ل بي. علاش؟ حيت هادي عندها بوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون طالع، هادي عندها البوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون هابط. داكشي علاش لي زيليكترون كيبقاو يمشيو في هاد الاتجاه هذا، حيت قد ما انا غادي من هنا قد ما البوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون كيتزاد. واضحه؟ كاين بوسيبيليتي، كاين ما سولش هاد السؤال علاش ما يرجعوش لي زيليكترون كيبقاو غاديين في اتجاه واحد، حيت هنا على حساب لو بوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون. الوغ هنا ليماج اللي كتبان لي هنايا الله يرضي عليك، le potentiel d'oxydoréduction des composants dans la chaîne respiratoire. عندنا من NADH H+ حتى لاخر اكسبتور ديال لي زيليكترون اللي قلنا شكون هو الاكسجين. اذا كيبقاو غاديين من NAD كيمشيو ل FMN، شويه لي بيكوينون، سيتوكروم بي، سيتوكروم C1، سيتوكروم C، سيتوكروم A، سيتوكروم A3 vers l'oxygène. اذا هادو كلهم شفناهم وشفنا لو ترونسبور ديال لي زيليكترون. اذا شوف معايا لو كومبوزون دو لا شين، لي كومبوزون دو لا شين ريسبيراتوار. NAD البوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون ناقص 320 ميلي فولت. الا شفنا الكومبلكس الاول FMN يعني فلافين مونونيكليوتيد غنلقاو ناقص 300. اذا NAD عندها بوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون قل من FMN. داكشي علاش NAD كتعطينا دي زيليكترون كيمشيو ل FMN. وانا غادي لي بيكوينون بلس 2، دونك سيتوكروم بي عنده بلس 30 وانا غادي. اذا لاحظتي معايا قد ما كنمشي في لاشين ريسبيراتوار من كومبلكس لكومبلكس قد ما البوتونسييل دوكسيدو ريدكسيون كيتزاد. اذا عقل على هاد المعلومه الله يرضي عليك، عقل عليها مزيان. لي زيليكترون كيمشيو من واحد لو كومبوزي موان البوتونسييل ديال لوكسيدو ريدكسيون ديالو هابط فيبل لواحد لو كومبوزي البوتونسييل ديال لوكسيدو ريدكسيون طالع. نشوفوا دابا الفينومين اللي قلت لك ديال بومباج ديال H+.